السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. مخزن سر الله ومعدن علمه فاطمة، حجة الله في غيبه فاطمة، ريحانة النبي ومفخر الوصي فاطمة، مشكاة النبوة فاطمة، أصل شجرة الإمامة فاطمة، حجة الله على الأئمة فاطمة، أم الأولياء ومصباح الهدى فاطمة، الصديقة مظلومة شهيدة فاطمة، نقطة دائرة المكارم فاطمة، بهجة قلب المصطفى فاطمة، جدها الخليل ومادحها الجليل فاطمة، شمس فلك الهداية فاطمة، آية عظمة الله وقدرته فاطمة، فاطمة ولية الله وحبيبته فاطمة. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: سميت فاطمة به لأن الله فطمها وولدها ومحبيهم من النار.